هلا سلمان، ارحب، هلا وسهلا بالشيخ السلام عليكم. سلمان بن محمد. شو صح؟ الله يطول عمرك. الله يسهلك. مرحبا وشيخنا. والله اللي مرحب. كيف الحال؟ شلونك؟ بدر بن وعيد الشرف وزين. السلام عليكم. السلام عليكم. شو صح؟ السلام عليكم. مرحبا. طول عمرك مرحبا، والله ترحب بالحياة. مرحبا الحبيب جبريل محمد بن جبريل العصيمي. ونعم حامينا واخينا. طيب. وعندنا 100 يوم من العيد. مرحبا والله وسهلا، نشوف المشاهير على جياتكم. يا مرحبا، ترحب بالحياة. وشلونك يا عساك طيب؟ شلون صحتك؟ شلون الربع كله؟ عساهم طيب. مرحبا. هلا ابو، هلا ابو. السلام عليكم. هلا ابو رجال. هلا. عساك طيب، الف ان شاء الله. مرحبا الحياة. كيف الحال؟ شلون؟ عساك طيب؟ الحب. عساكم طيبين، الله يعافيك. الله يحييك. عساك طيب. خير. كيف الحال؟ يا مرحبا. ايش حالك يا عساك طيب؟ شلون صحتك؟ محمد بن بدر الفهاد. ونعم ونعم. هلا شوف. شلونكم؟ كلها مبروك. اقول والله انكم مبروكه، والله العظيم اني صادق. مرحبا بالحياة. يا مرحبا. مرحبا والله، بس الله يطول عمرك. بخير. مرحبا. مرحبا والله وسهلا، ترحب بالحياة. ارحبوا. يطول عمرك. الله حيهم. السلام عليكم. السلام عليكم. الجروي. مبروك. الجروي. مرحبا يا الجزل. حي. كيف الحال؟ شلونك؟ انت زين كذا يا ولد. على الطبيعة. كيف الحال؟ طيبين. طيب. كيف الحال؟ كيف الحال؟ ابو مسلم. جزاك الله. الله يبقيك طول عمرك. مرحبا وسهلا. طيبين. كيف الحال؟ الله يطول عمركم. وشلونكم؟ شلون صحتك؟ الله يطول السلام عليكم. السلام عليكم. مساكم الله بالخير. مرحبا وسهلا. شلونك؟ علي لا ما ابد احترم دقائق. من قال الله يطول. عساك بخير. كيف الحال؟ السلام عليكم. هلا ابو. الله يبقيك. هلا الله يبقيك. استريح. عساك طيب. طيب يجعلك الربع طيب. كلهم. يجعلك ربع. مرحبا، ترحب بالحياة. الله يحييك. هلا بالجميع، صلوا على النبي يا الربع. يا مرحبا والله وسهلا. انت كلكم بركة يا بعد، لا انت والاخوان اللي يسمعون. اليوم حضر الطيب اللي اجتمعتوا كلكم. انت والربع اللي جيتوا من قطر، مرحبا والله وسهلا. على كرامتك انت واخوياكم، مرحبا بالجميع وقوموا على عشان ما نسال اخوياك. قوموا مرحبا ومسهلا، مرحبا على كرامة كل اسم الربع حاضرين كلهم، انا خادمهم واخيهم. جعل والله فيه العافية. هلا والله العظيم وعلى نذر الله على كيف انه ما يبقى شيء في الرياض الا مرحبا. انا اقول الله يمدك ولا يضدك. امين، يرحم والدي ووالديك. انك اكرمتنا بترحيب طول عمرك ومقابله ما عليك زود. وبالرياجيل اللي انت عزمت. اقول وكرامة مع حضوركم انتم اللي مثلك شرواك. مرحبا يا عايد. موجود عليك مرحبا وكثر والله. خيرك يا ابو مهدي. مرحبا ايضا مرحبا. الله يطول عمرك. السلام عليكم. مرحبا مرحبا. طول عمرك يا ابو مهدي، انا جاي اعزم ضيوفك. انا ما مرحبا يا فندم. علي الحرام انها مرحبا، الارض ترحب والسماء ترحب وحنا نرحب قدامكم. والله العظيم ثم والله انكم كسرتوا لنا الشف ومما يزودنا. علي الحرام اني صادق. ومرحبا ترحب الله بالحي. يرحبك، الله يرحبك. هذا سلطان بن حمد بزمه ال سعد، اخينا وتاج الراس. وعز من عقب الرجال شيء والكلام فيما يعرف، وانت ضيف الجميع وحنا عند ابو مهدي. والله نفعلها من خيرك. الله يطول عمرك. مرحبا. مرحبا بك ابو مسلم، الله لا يهينك على والله الزياره. يونسكم بالعافيه.